Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم الا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون اي كلفة توصيل إضافية. شعرنا frizzy وعم بعزمنا تنملسه او بدنا نعمل brushing بسرعة لان اجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق. هالفرشايه هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من اجود انواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي او نخفف حرارتها مثل ما بدنا، واكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجه، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هال Straight Pro بتقوم بالمهمه وشعرنا بيملس بسرعة. فيكن تحصلوا عليها ب $36 بس وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنتعذب تنلاقي المخدة يلي بتريحنا، واوقات بالسفر بنضطر ناخذ مخدتنا معنا يلي معودين عليها. مع Air Pillow ما بقى نعطل هالهم لانه بتناسب كل الناس. فيها 65 مليون microbilles، بس نحط راسنا عليها هي بتتأقلم على الوضعية يلي أخدناها ويلي بتناسبنا وبتحافظ على وضعية جالسة للعمود الفقري من الرقبة لأسفل الظهر. يعني ليلي عندهم وجع ظهر كتير رح يستفيدوا ويرتاحوا بس يستعملوا Air Pillow. مغلفة بقماش بيتنفس لنومة منعشة وصحية أكتر، وهالمخدة لأنها مش قاسية بتمنع تجاعيد الوجه إنه يطوروا أو يزيدوا، كما أنها بتساعدنا على عدم الشخير لأنه وضعيتنا بتكون سليمة كل الليل. Air Pillow فيكم تحصلوا عليها ب $26 بس وين ما كنتوا بلبنان. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. قد ايه بنتمنى يكون عنا معدة وبطن flat، بس هيدا من دون شغل كتير وعذاب ونوادي رياضية ورجيم كمان. بس مع Vibratone Max الجديد انحلت هالمشكلة. Vibratone Max كتير قوي وسريع، بيبرم لحد 900 برمة بدقيقة تيعطينا النتيجة اللي بدنا إياها، والنتيجة هي تكسير كل الدهون من المنطقة يلي بنحطه عليها وشد العضل وإزالة الترهلات تيصير عنا الجسم يلي على طول بنحب يكون عنا إياه. Vibratone Max فينا نستعمله نحن وعم نحضر TV، أو نحن وعم نقرا بالتخت، أو حتى نحن وعم نسمع موسيقى، أو بحيلا محل بالبيت أو بالمكتب. كما فينا نستعمله على منطقة الأرداف كمان لمدة 10 دقايق كل يوم. Vibratone Max فيكم تحصلوا عليه ب $88 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مشكلة الشعر الزايد مشكلة بيعاني منها الرجال والسيدات، بس محلولة مع هير ريموفر يلي بتشتغل على الخيط هيك بطريقة كتير سهلة، بتخلصوا من الوبر أو من الشعر الزايد بالوجه، الحواجب والجسم. ما بتسبب جروح ولا حساسية ولا حتى وجع على عكس آلات إزالة الشعر. هير ريموفر بتشتغل على الكهرباء ومزودة ب charger ومكوك خيط بضاين لمدة طويلة كتير. هير ريموفر سهلة الاستعمال، مش بحاجة لتستعملوا الخيط بإيديكن، بسهولة بتوضعوا مكوك الخيط على هير ريموفر وهي كفيلة بأنه تقوم بعملية إزالة الشعر بكل سرعة وسهولة. مع هير ريموفر صار فيكن توفروا على حالكن وجع عملية إزالة الشعر وحتى الجروح أو الحساسية يلي أغلبية مكانات إزالة الشعر بتسببون. ومش بس هيك، رح توفروا مصاري لأنه بس ب $32 رح تتخلصوا من الشعر أو الوبر بطريقة سريعة أنتوا بالبيت ومن دون ما تزوروا صالات التجميل. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبس ب $32 بتوصل لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية وين ما كنتوا بلبنان. من زمان طناجر الضغط بيسهلون لحياتنا وبيطبخوا بسرعة، وهدول الطناجر أهين وأسرع طريقة للطبخ. هيدا ال set مؤلف من طنجرتين، وحدة 9 لتر والثانية 6 لتر، وفينا نستعملهم اثنيناتهم كطناجر ضغط أو كطناجر عادية، لأنه بيجي معهم غطا للضغط وغطا للاستعمال العادي. مثل ما شايفين فيكن تبدلوهم على الطناجر بهذا الشكل. مصنوعين من stainless steel 18x10 ومسكاتهم باكلايت، يعني ما بيحموا ابدا. هال press cooker مكفولين وبيريحوا البال، فيكن تحصلوا عليهم الاثنين ب $139 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. قد ايه بنعطي الهم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع كوب اكسبريس انحلت هالمشكلة. كوب اكسبريس هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. كوب اكسبريس مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا لنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24، على اثنين ب $30. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان، free delivery. تراستي كين هي عصا للتعكيز كتير متطورة وسعرها بس $39، مصنوعة بطريقة لتريح الشخص وما تخليه يحس حاله إنه في شيء منه قادر يعمله. رح قلكم كيف. أولاً معمولة من حديد وفينا نطولها ونقصرها مثل ما بدنا، بيوصل طولها minimum ل 80 سنتيمتر و maximum ل 93 سنتيمتر. ثانياً بيجي فيها ضوء متحرك لفوق ولتحت. ثالثاً بكعب العصا في 4 سندات لتوقف، هيك بصير استعمالها أسهل بكتير وما بتعود توقع كل ما فلتت من الإيد، خاصة الأشخاص الكبار بالعمر، لأن على الأكيد رح يكون عندهم صعوبة إنه ينخوا ويلموا العصا. اتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على تراستي كين بس ب $39 free delivery وين ما كنتوا بلبنان. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.